اليوم ودعت اثنين من أصحابي رايحين من مصر لسوريا، راجعين على بلدهم. طبعا راجعين هن مو بكيفهم، وراجعين من الأوضاع الصعبة اللي عايشين فيها، ململمين حالهم وعيالهم وراجعين سوريا. وراجعين سوريا طبعا على المجهول، يعني ما في شيء قدامهم ضابط، ما في شيء يرتكزوا عليه، شغل، بيت، راجعين كده على هيك على المجهول. طيب اللي وصل سوريا، اللي وصل سوريا واللي صار له فترة هنيك قاعد بسوريا، يخبرنا شو الوضع هنيك بسوريا، وضع المعيشة، شو الوضع اللي عايشته الناس، في شغل ما في شغل، كيف أجار البيوت، كيف الوضع، كيف الأكل، كيف الشرب. الواحد حيعرف يدبر حاله بهالوضع بهالوقت ولا شو الوضع؟ خبرونا بالتعليقات.